مجودة أول مرة بحياته راح يصعد باخرا، راح يصعد باخرا. بس اسمعوا شريط ايش تريد عمو؟ اريد اسرع القيطان. القيطان شنو؟ يعني انا اسوق. يا اخوان راح تتحرك السفينة، ايش تتوقعون؟ شوف تحركت. تتوقعون شباب مجود يخاف؟ اذا تتوقعون يخاف حطوا لايك، واذا تتوقعون ما خاف حطوا انستغرام. انا خاف، انا غرقت الشط تدري، انا غرقت الشط. لك عمو والله ما تنقلب السفينة ولا خلي الناس تحبر، فشلتنا يا خباب.